في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا جنة مع الأبرار يا عزيز يا غفور يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وادخلنا جنة مع الأبرار يا عزيز يا رب جنة مع الأبرار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا جنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين بسم الله الله أكبر الله والصلاة والسلام على رسول الله سبحان الله ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة يا عزيز يا غفار يا رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة يا عزيز يا رب العالمين اللهم ارزقنا حبك الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله والحمد لله ولا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من
فإنك أنت الغفور. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز Şey dışa doğru. الجلال.